اول وحده من هذا المتجر وهي اخر وحده. وناري على كذاب. Let's go. Xerox. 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 راكم الدراري. المهم اليوم مع الدراري قدرت نشري واحد ال supermarché، وحاجه تقول عليه supermarché هادي راه خربه الاخوان. قدرت نصوب فيه غير هاد البلاكار هذا او حامل، يعني حامل صناديق. غنجي لهنا يا الاخوان نحط هذا في الزبل. المهم يا اخوان مازال ان شاء الله نقدر نطور من هاد يعني من هاد ال marché هذا الاخوان. هنا نريد السعر الاخوان، حاول ندير سعر مزيان باش يجيو الناس، باش ما يبقاوش يمشيو الناس. نجي لهنا يا الاخوان نبرك على open بهذا الشكل باش نحل المحل ديالي. هنا الاخوان نجي نبرك هنايا باش نجلس في البيرو ديالي باش نقطع للناس يعني السخرة ديالهم. هنا ديال الاخوان جات عندها 4 ديال التفاحات. تنجي لهنا يا الاخوان نرد لها 2.84، يعني $2.84. نجي لهنا نعطي لها 84 ديالها الاخوان، 2.84. هذا الاخوان نفس الشيء غادي نعطي ليه الاخوان، هذا كلشي عطاني هو هذاك الاخوان نعطيلو. هذه ايضا عندها 4 غادي نعطي لها الاخوان حتى هي. غادي نحاول نصوب وغادي ان شاء الله نحسنوا من القضيه ديالنا الاخوان. هنايا بهذا الشكل هذا الاخوان. دابا غادي نخرجوا من المحل، ما غادي نخرجوا عفوا من البيرو. نجيو لهنا الاخوان ندومونديو، يعني ندومونديو شي حاجه، هاد الاثاث الاخوان باش يجيبوهم لنا نديروهم في المحل. الاخوان دومونديت هادي الاخوان، هاي وصلت الاخوان. غادي نجي لهنايا غنهزها الاخوان، نهز الكارطون الاول وغادي نجي نحطو هنايا الاخوان. غادي نخويهم نريقل السعر الاخوان باش تكونوا عارفين الاخوان. اول يعني اي حاجه اول مره غادي تحط في المتجر ديالك غادي تصوب بها السعر الاخوان. المهم هنايا غادي نصوب السعر وغادي ندير موافق. غندير قبل ما يجي هذا الاخوان، قبل ما يهز يعني من وكني هز الاخوان كنظن. غادي نجي نحطو هنايا وغادي نهز الثاني، واخا كيستناو ال client لاني انا ما قفلتش يعني هذاك. غنجي نحط هنايا الاخوان ونحط لتحت، غندير الفوق حسن الاخوان بهذا الشكل. غادي نجي الاخوان نرمي الكارطون في الزبل وغادي نرجع للبيرو ديالي الاخوان. نقطع لهذا عنده حبة وحدة الاخوان، عنده 1200، عنده 1.20 نعطيله الاخوان. هادي عندها كلشي هو هذاك جوز. باقي هذا الاخوان، اخوان هزينا مستوى لمستوى 2. دابا الاخوان هذا عنده 2 غادي نقطعوه من له 5.96. نجيو لهنايا بهذا الشكل ونحاولوا الاخوان نزربوا شويه يعني باش ما نساليو دغيا. هذا عنده 5.96، غادي نحاولوا نعطيوه الاخوان كلشي هو هذاك بهذا الشكل 5. هذا الاخوان بهذا الشكل 4 فاصلة سبعة، لا، سبعة وأربعين الاخوان فاصلة جوج بهذا الشكل هذا. غادي نعطيو لها الاخوان نرجعو ليها الصرف، 2.98 بهذا الشكل. ومزيان الاخوان نطوروا شويه من المتجر ديالنا بهذا الشكل. هذا الاخوان عنده 4.96، 5.96 عفوا، 4. هذه الاخوان نشوفو عندها 2.98، تنزربو شويه. هذا عنده 44.04، نديرو 20 20 ونديرو 04 بهذا الشكل. اخوان كنتمناو نحسنوا شويه من هذا المتجر اللي دابا حاجه واش تقول عليه متجر، راه كيجيو جوج ديال الناس، ولكن واخا هكاك الاخوان كنشوف ال client كاين الاخوان، ولكن الحمد لله لقينا خدمه بعدا الاخوان. ما نبقاو جالسين كنتبعوا السيارات وبزاف ديال الحوايج. هاد الشكل الاخوان نعطيو 17.02 دوز. هادي كتشد التليفون في الوسط ديال هذا كنعطيو لها 2.02. وهذا بناية الاخوان على ما كنظن. واخوان هزينا المستوى 3. دابا باقي لنا الاخوان غير نهزو هنايا شي حاجه الاخوان، كنديرو continue. اما الاخوان على ما كنظن عطاو لي هادي الاخوان، ما عرفتش ديالاش، ولكن على ما كنظن باللي ديال شي. لا اي حال الاخوان غادي نعلقها هنايا في المتجر. هادي بهذا الشكل هذا. غادي نشوفو هنايا 2.98، هادي 5.96، وغادي نرد لها 4.04. زيد هادي تبرعت لنا الاخوان، هذا 2.98 هاد الشكل، او هادي 4.47.02. سهلة الاخوان. هادي اخر وحده كتشري، كانت اول وحده على ما كنظن الاخوان هي اللي شرات هاد الشكل 2.98. راه كنقصد بنادم انا. ما عقلتش عليها الاخوان واش اول وحده، ولكني خليوها لنا في comment الاخوان نشوفوا واش اول وحده ولا لا، اللي كيعقل خلي لنا في comment. قويتي. mais الاخوان ما عرفت شنو غادي ندير هنايا. الاخوان غادي نزيد شي مواد الاخوان، شي مواد غادي نزيدهم في السوق الاخوان بهذا الشكل بحال هذا الاثاث الاخوان. غادي نجيو لهنا نشريو شي حاجة الاخوان، لحقاش عندنا 8.7 دولار. كنتمناو الاخوان يولي مزيان هذا المحل، يعني ما يبقاش محل ضعيف بهذا الشكل هذا. ونجي لهنايا نزيدو 71 لتحت على ما كنظن صافي، ولي نقدر نزيد واقيلا نزيد الاخوان من هادي بهذا الشكل وبحال هكا. ها الاخوان على ما كنظن فوت الثمن الاخوان، نرجع صافي الاخوان 71 هي اللي كافيه ندير شراء. ها الاخوان نجي لهنايا، ها هي الاخوان وصلتني اول حاجة، ولكني كنظن الاخوان غنسد المحل بعدا الاول. وسمحوا لي الاخوان على تقطيع الهضرة الاخوان. بهذا الشكل غادي نجيو نحطو هنايا، كما قلت لكم، اللائحة اللي خصني نعلق. نشوف شي بلاصة ما عرفتش فين، انا نحطها هنايا فوق البلاكار على ما كنظن، نحطها هنايا فوق هاد البلاصة هادي، نحطها هنايا صافي. هانتوما الاخوان جات زوينة ياك. المهم الاخوان مازال غادي نزيد نعمر في هذا المتجر هذا. دابا كنتسنى 14، نتسنى 10 ثواني باش يوصلوني، باش توصلني وحده من هاد الكعك هذاك ولا ما عرفتش ديالاش. المهم مازال 3 ثواني، 2، انا كنظن هاكا الاخوان. هيا وصلتني هنايا الاخوان، غنهزها غنخرج نهزها هنايا. وتهز مالك اصاحبي، هاي الصبونه عاوتاني. غنبلع هاد المحل وغادي نمشي بحالي ننعس. غنحطها هنايا الاخوان وغادي ندير السعر. كما قلت لكم الاخوان ضروري، خصك اول حاجة غادي تحطها في المتجر ديالك خصك تصوب لها السعر. نعمل موافق، غادي نجي هنايا غادي نرميه في الزبل. اول حاجة الاخوان انا حطيته في الزبل. الاخوان هذه هي نهاية اليوم الاخوان، وهذا هما الربح ديالنا. عندنا الاخوان 17-1 و 0 الاخوان حتى واحد ما، يعني حتى واحد ما غضب مننا، و17 الناس الاخوان، يعني اللي جا مشى ضاحك الاخوان. المهم الاخوان كانت هذه هي الحلقة ديالنا الاخوان، مازال كاين اجزاء اخرين الاخوان على المتجر حتى نحسنوا المتجر ديالنا الاخوان. المهم الاخوان خليو لايك ومتابعة وباش يوصلكم الاجزاء الاخرين الاخوان. ما تنساوش تفرجوا في الفيديوهات الفايته وديروا اشتراك باش تفرجوا في الفيديوهات الجاية. تهلاو. Let's go. Xerox. Xerox. Xerox.